هذا البرنامج برعاية مشفى فرمان. مشفى فرمان بكافة الاختصاصات: جراحية، تنظيرية، عظمية، نسائية، داخلية وأطفال. قامشلو، طريق الحسكة. يسعد مساكم مستمعينا ومتابعي إذاعة بوير اف ام على الموجة 103.5. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامج صحتك بالدنيا. رح أكون معكم أنا عماد خلف من وراء الميكروفون، وزملائي أيضا بالكنترول مروة ولورين. حلقة جديدة وضيف جديد وموضوع مهم كتير. رح يكون ضيفنا بالاستديو الدكتور أحمد الخلف، اختصاصي بالأمراض العصبية. خلونا نحن وأنتو نرحب بضيفنا. يسعد مساك دكتور. مساء النور، يا أهلا وسهلا، شكرا على دعوتكم. شكرا لك أيضا دكتور على تلبية الدعوة وحضورك بالاستديو لحتى مستمعينا ومتابعينا يستفيدوا. متابعينا، أي حد عنده سؤال بما يخص الأمراض العصبية، الدكتور أحمد طبعا موجود بالاستديو، فينا نجاوب عن أسئلتكم. 429 101 هو رقمنا الأرضي. أيضا عبر البث المباشر يلي حتى برات البلد فيكم عبر رسالة أو كومنت فيكم تكتبوا سؤال، رح نجاوب على السؤال بآخر الحلقة. أيضا عبر الواتساب 093 82 80 81 4 فيكم عبر رسالة عبر الواتساب تنضموا لنا. رح نبدأ حلقتنا وموضوعنا هو السكتة الدماغية. يا ترى شو هي السكتة الدماغية؟ شو أسباب حدوثها؟ أو شو الأعراض اللي عم تظهر على المريض؟ والكثير من الأسئلة رح نطرحها على ضيفنا الدكتور أحمد. بداية دكتور، كتعريف إذا لو تشرحوا لنا السكتة الدماغية، ترى شو هي وكيف بتحدث هالسكتة؟ نعم. السكتة الدماغية هي تعتبر من cerebral vascular disease، أمراض الأوعية الدماغية. كتشريحيا بشكل مختصر، هناك 4 شرايين أساسية لتروية الدماغ: الشريان السباطي الباطن أيمن أيسر، وشريانين يسمى الشريانين الفقاريان، يتحدوا مع بعض بالدماغ ويشكل حلقة ويلز أو ما يسمى مسبع ويلز، كدوران أمامي وخلفي. كتروية الدماغ، هناك بالدوران الأمامي للدماغ شريان مخي أمامي أساسي ورئيسي، مخي متوسط، مخي خلفي. أغلب المناطق اللي تحدث فيها السكتات الدماغية. فكتعريف السكتة الدماغية هو اضطراب بدوران الدم، سواء كان اضطراب حاد أو تحت حاد في منطقة معينة من الدماغ. نتيجة هذا الاضطراب يحدث توقف الدم ضمن إحدى الشرايين الدماغية الأساسية المتفرعة سواء بالدوران الخلفي أو الأمامي. يحدث توقف، فيحدث تموت بمنطقة من المناطق المحددة في الدماغ بالمادة. أغلب الحوادث الدماغية اللي يصير يعني كاحتشاء بالمادة البيضاء، يعني عميق تماما. اللي تعمل أعراض كثيرة، والمريض لا صعب الفهم منه، ضعف بالطرف العلوي وبالطرف السفلي. هذا كتعريف. تماما. الدكتور، آلية الحدوث حتى شرحت لنا إياها. يا ترى شو الأسباب اللي بتخلي أو العوامل المسببة لهالاحتشاء أو النزف أو السكتة، خلينا كتعبير أدق يعني؟ نعم، هناك سبب علمي رئيسي حسب الأبحاث العلمية العالمية: فشل التروية الدماغية، أو ما يسمى فشل التنظيم الذاتي لإرواء الدماغ. تروية الدماغ، التروية بينظم نفسه، بينظم لحاله تروية الدماغ بين الدوران الأمامي والدوران الخلفي والشرايين المتفرعة عليها. أحد من أسباب فشل في عدم تنظيم تروية الدماغ إذا كان الضغط الشرياني فوق 17 أو تحت 7، أو بردود الدماغ، أو إذا كان فرط التوتر ضمن القحف سواء كان سليم أم غير سليم، بالإضافة إلى السكتة القلبية، جلطة دماغية. يعني يحدث نقص بأكسجة الدماغ، لا يوجد إمكانية القدرة للقلب على ضخ الكمية الكافية للدم إلى الدماغ. تماما. فيحدث بطء في جريان الدم للدماغ، أو توقف الدم في أحد الشرايين ويحدث الاحتشاء. والأسباب الأساسية الأخرى، هناك عوامل قابلة للتعديل
أيوة. وعوامل أو أسباب عوامل خطورة غير قابلة للتعديل. مثلا العرق الأسود غير قابل للتعديل. شو هو العرق الأسود دكتور؟ الأسود يعني بشكل أها، عام البشرة تماما، السوداء يعني نعم. أكثر هم الأكثر معرضين للاحتشاءات الدماغية أو النزف الدماغي للأسف هي حسب الإحصائيات أكيد حسب يعني. الإحصائيات والأبحاث العلمية. تماما. العمر أيضا غير قابل للتعديل. الرجال فوق 55 سنة قابل للجلطة الدماغية. أما النساء أكثر شيء يصيب الرجال، النساء بنسبة قليلة ولكن بعمر كبير 65 70. الوراثة، أيوة. القصة الوراثية العائلية تلعب دور فعال أيضا غير قابل للتعديل. وهناك عوامل خطورة قابلة للتعديل، مثل ارتفاع التوتر الشرياني قابل للتعديل، قابل للتعديل، فرط الشحومات الثلاثية والكوليسترول، النظام الغذائي مثلا، النظام الغذائي، الصحة أو السمنة المكتنزة يعني بدانية. المضبضبة، السمنة، داء السكري. أيضا هناك أمراض مناعية مثلا كداء بهجت. نعم. داء خلوصي بهجت يأتي بأعراض قلاعية يعالج عن طبيب أمراض المفاصل مؤهب للاحتشاءات الدماغية، أيضا تسمى أمراض مناعية. الأمراض الإنتانية الحادة كإنتان، لنفرض أي إنتان في جسم الإنسان تؤدي إلى خسرة إنتانية، يطلق مع الدم ويطلع على الدماغ ويحدث احتشاء. تماما. يعني هذه الأسباب كثيرة. فقر الدم اللامصنع أيوة. تعمل جلطات دماغية أيضا. نعم. أسباب عديدة أسباب يعني. عديدة وكثيرة. نعم. هذه الأسباب اللي هي الأساسية اللي قابلة للتعديل. تماما. دكتور، الأعراض اللي عم تظهر على مريض اللي عم ينصاب بالسكتة الدماغية لحتى المستمعين أيضا يستفيدوا، وحابب قبل ما تجاوبوا على السؤال حابب أذكر مستمعينا للي عم يسمعونا، هل عم تسمعوا برنامج صحتك بالدنيا. ضيفنا بالاستديو دكتور أحمد الخلف، اختصاصي بالأمراض العصبية. موضوعنا هو السكتة الدماغية. أي حدا عنده سؤال فيكم تنضموا لنا مثل ما ذكرنا قبل شوي، هن الأرقام الأرضية 429 101 093 82 80 81 4 الواتساب، والبث المباشر عبر رسالة فيكم تنضموا لنا. رح نرد نعيد سؤالنا. دكتور، شو هي الأعراض اللي عم تظهر على مريض اللي ينصاب بالسكتة؟ الأعراض اللي يظهر على المريض بعد إصابته بالستروك أو النشبة أو السكتة الدماغية: ثقل باللسان أول شيء. نعم. ضعف بأحد الأطراف يعني بإيده، يعني ضعف بالطرف العلوي والطرف السفلي معا. قدم. كون الإصابة تكون مركزية، مو والله أنه صار ثقل خفيف باللسان هذا جلطة دماغية، لا، دخلنا بأمراض تانية. أيوة. أما يترافق ثقل باللسان، ضعف شقي أو خزل شقي، نعم، سواء بالإيد والرجل معا. وأغلب الأوقات حسب الاحتشاء أو النشبات الكبرى يحدث انفلات المسرات لدى المريض. أيضا في حالات النزف يحدث صداع شديد مع تقيؤ وإقياءات وغثيان. فالأعراض كلها تكون مجتمعة مع بعض: ضعف شقي، ثقل باللسان، انحراف الفم. فهي إصابة مركزية تسمى بالسكتة الدماغية. تماما. طب دكتور، هيك مرضى عم تشخصوهم عندكم بالعيادة أو بمراكز معينة، شو هي الإجراءات اللي الإجراءات التشخيصية؟ هو بالدرجة الأولى نطلب الطبقي المحوري. الطبقي المحوري كاستقصاء مهم لهيك حالات لنفي النزف. أيوة. لأنه أول 24 ساعة قد لا يظهر الاحتشاء، ربما يكون خفيف أو حتى صغير. النزف ربما أحيانا النزف يظهر في الدقائق الأولى بالطبقي المحوري. تماما. وخاصة الطبقي المحوري هو المعيار الذهبي لتشخيص من بداية الإصابة إذا كان النزف موجود. نعم. فنطلب الطبقي المحوري ما يظهر أي نزف، فمعناته احتشاء. نعم. حسب الأعراض اللي شفناها للمريض، ونعطي العلاج المناسب لحسب عمره تمام. ودرجات الإصابة عنده. في فحص سريري أيضا، في مثلا إجراءات معينة. نعم. كفحص أطراف أو حركات أو العيون. نعم. مثلا تسمى بالفحص العصبي. أيوة. بالدرجة الأولى نبدأ مع المريض الوعي: هل المريض واعي متجاوب متوجه، الكلام طبيعي، عنده رتة كلامية، ثقل باللسان،
هل هي حبسة كلامية أو ما يسمى باللغة العصبية حبسة بروكا، حبسة فيرنيكي، حبسة ديجرين، حبسة شاملة. أيوة. يعني حبسات كلامية يتوجه المريض أنه هذا احتشاء، توقف الدم. تماما. الدم يعني صار تموت بمنطقة الدماغ. أيوة. حسب الفحص يطلب من المريض انه ان يرفع ايده نشوف القوة العضلية. أيوة. هل خزله ضعيف رد. ام شلل ام فالج مهم. ضعيف ام يعني صدمة قوية حسب تماما. الاحتشاء اللي صاير معه. نفحص بالمطرقة العصبية، المفاصل. وخاصة يوجد يسمى المنعكس الأخمصي أو بابينسكي، وهي السيدة العلامات الهرمية. أيوة. إذا فحص الطبيب صاحب الخبرة شاف أنه والله برجله اليمين المنعكس الأخمصي بالانبساط، أيوة. يعني مو صاير عطف، فهو إيجابي بالمئة مئة احتشاء أو نزف دماغي، والإصابة مركزية تستدعي المريض أن ينام بالمشفى. هون محط سؤالنا دكتور، يعني كتير مرات مرضى ربما بدرجات معينة بيراجعوا الطبيب، فايمت بالمريض دائما مرضاكم يستدعوا انه يناموا بالمشفى، وايمت فيكم تكتبوا له وصفة ويتابع علاجه بالبيت؟ يا ترى بهالموضوع العلاج لو تحكي لنا عنه. نعم. في البداية بكل المراحل الحادة الأمراض العصبية تستدعي المشفى، كون بده دراسة. مثلا احتشاء دماغي، الاحتشاء الدماغي هل المريض ينام بالمشفى؟ مراقبة المريض، الإيماء الجيدة نعطيه، الدواء اللازم نعطيه، نعمله دراسة قلبية وعائية، إيكو قلب الخسرة من وين إجت على الدماغ، إيكو للسباتين، نعم. هل عنده تقرحات أو عصيدات، استشارة خسرات. وعائية مثلا. نعم، استشارة وعائية. إن شاء الله. طيب إذا طاب المريض ممكن يجي السكتة تانية، فلازم تعمله دراسة. نطلب له تحاليل وهي الأساس. هل لدى المريض داء السكري، شحومات ثلاثية مرتفعة، الكوليسترول مرتفع، خضابه مرتفع مثلا، خضاب أو مرتفع، فبده تحاليل دراسة خلال 3 أيام. إذا استقر وضع المريض وببطء يحدث استجابة بشكل بطيء، تماما. ونطلب انه من اهل المريض ان يعملوا له علاج فيزيائي كمساج من الايام الاولى حتى ما يصير ضمور بالعضله مثلا، لكي لا يصير ضمور بالعضله. ونتابع المريض 6 اشهر احيانا لسنه وحتى 2 متفائلين بتراجع الاعراض وتحسن المريض، لكي يكون قادرا على خدمه نفسه اكيد، لاعاده التاهيل. نعم. كون الجهاز العصبي بنفسه هو سباستيسيتي، يعني مرن. طبيعة الجهاز العصبي مرن قابل للتراجع، تماما. إلا إذا كان احتشاء كبيرا في منطقة حساسة أو بإحدى مناطق جزع الدماغ خطر الإنذار سيء. أما الباقي نحن متفائلين أن يتراجع المريض وقادر على التأهيل تماما. للحياة. دكتور خليني اوقف عن موضوع التفاؤل. يا ترى كل مرضاكم اللي عم ينصابوا بالسكتة الدماغية مثلا بتعطوهم جرعة تفاؤل انه مثلا كل المرضى عم يطيبوا، او في مرضى عم يتراجعوا؟ شو هن الاعمار اللي اكثر شيء ما عم يستجيبوا على العلاج؟ الأعمار اللي ما يستجيبوا على العلاج إذا كان المريض مهملا بالدرجة الأولى، أو أنه المريض معه أمراض قلب، داء السكري، عدم الحمية، يعني ما يعمل حتى حمية من الأكل، ما يبتعد عن الشحومات ثلاثية، نظام غذائي سيء، نظام غذائي سيء، وخاصة الانفعالات العصبية النفسية الشديدة. أيوة. التي ترفع الضغط الشرياني أو يرتفع السكر، يؤهب المريض للاحتشاءات الدماغية بإنذار سيء. عنده فرصة نعم، مرة ثانية يصيب معه احتشاء، ومرة ثالثة ممكن يصير احتشاء. حتى شفنا كثير من صور الطبقي المحوري، أشعة الطبقي المحوري، أكثر من 5 احتشاءات شفناها بدماغ إحدى المرضى كنيتهم العازل لحد هلا عايشة. دكتور قبل ما ننتقل للسؤال الأخير، ولكن الأعمار الأقل مرت عليكم نتيجة خبرتكم يعني مجال عملكم، الأعمار اللي أقل صابت يعني بتصيب المرضى مثلا، يا هل ترى بيصيب سكتة دماغية لمريض عمره 20 سنة 25 سنة مثلا؟ تصدف حالات استثنائية فوق 30 لحد تحت 50 شفنا هيك حالات. إذا كان تشوهات يوجد لديه بأحد الأوعية الدموية، تشوهات مثلا AV immortality، تشوه شرياني وريدي، أيوة. أو عندهم قصة عائلية
قوية وراثية، قصة عائلية يعني وراثة فيه تماما. عمرهم ما يصلوا ل 50 جلطات ومميتة، حتى شفنا هيك حالات للأسف. خاصة بمشفى المشتات بدمشق. نعم خلال لكن تعتبر حالات استثنائية ونادرة. ونادرة. نعم. نعم. دكتور، بنهاية كل لقاء طبعا مثل ما بيقول المثل انه درهم وقاية خير من قنطار علاج. يا ترى شو النصائح الوقائية لمرضاكم؟ بجملة نصائح رح نختم لقائنا. كوقاية المريض يتبع الحمية الغذائية، يبتعد عن الدهنيات كشحومات ثلاثية، كوليسترول. إذا عنده ارتفاع توتر شرياني يتعالج ويكون تحت المراقبة، ما يرتفع السكري. ضغطه، داء السكري، الانفعالات الشديدة وخاصة النفسية الحادة كمان خطر. إذا كان عنده أمراض مناعية يتعالج، يستمر على أدويته بشكل نظامي. ايوه. الرياضة يعني مشي خفيفة على نعم. الأقل صباحا ومساء، مو هالرياضة العنيفة المجهدة. وننصح أكثر شيء بأكل الفواكه والخضار، فالمريض آمن يبتعد عنه الاحتشاءات الدماغية. شكرا لكم أهلاً دكتور وسهلاً. أحمد خلف، اختصاصي بالأمراض العصبية، على المعلومات القيمة أهلا وسهلا. وعلى الاستضافة الحلوة. شكرا لكم متابعينا ومستمعينا. بشكر زملائي بالكنترول مروى وليورين. كنت معكم أنا عماد خلف من وراء الميكروفون. للأسبوع القادم ضيف جديد وحلقة جديدة. انضلوا بخير وسلامة.